اخاف امي علي تسألكم هنا، تعرف الوصل قبري ميبس العيون، مني بنيش عجب ما بيكم تراب، إذا قالت يظل بوجوهكم لا. أنا أدري إن نسيت ولفنا التراب، تمرون على قبر وما تسلمون. أنا أدري إن نسيت ولفنا التراب، تمرون على قبر وما تسلمون، وانا يوميا بيكم طيف مريت، النوم اعتبره موعد من تنامون، علي محد ضمير منكم اندار، بطاري بلسنكم ما تعثرون. انا ادري ان نسيت ولفن التراب، تمرون على قبر وما تسلمون، وانا يوميا بيكم طيف مريت، النوم اعتبره موعد من تنامون، علي محد ضمير منكم اندار، بطاري بلسنكم ما تعثرون. واقول لاهل صور شوفوهم وياي، بلكت شوكهم يهتز يذكرون، وما بي صوت قبري، ما بي صوت قبر وجا صحت وين صحبتكم العشرة اللي بيها تحجون، هم زين ومتت واخوانا عدلين نعم الله، هم زين ومتت واخوانا عدلين نعم الله، وحصلت لجناس تمتون. اخاف ام علي تسأل كم هناك، تعرف الوصل قبر ميبس العيون، من ابنش عجب ما بيكم تراب، اذا قالت يظل بوجوهكم لون. اخاف امي علي تسأل كم هناك، تعرف الوصل قبر ميبس العيون، من ابنش عجب ما بيكم تراب، اذا قالت يظل بوجوهكم لون. اخاف امي علي تسألكم هنا، تعرف الوصل قبري ميبس العيون، مني بنيش عجب ما بيكم تراب، إذا قالت يظل بوجوهكم لا. غروب المقبرة ما يحمله دفان، وقول الربع راحوا ما يحملون، غروب المقبرة ما يحمله دفان، وقول الربع راحوا ما يحملون. بس المشكلة وقت الصبح كان على روح الفاتحة استنكفت تقرون، ملامح قبر كبرا والجفن شيع، وعلي مكتوب شاب وما يصدقون، ملامح قبر كبرا والجفن شيب، وعلي مكتوب شاب وما يصدقون، شي طلع حسرته وقبره مسدود، احسن من ثقلها الموتى يشكون، ابروح فلان من نسمعها اختار، علي يضيق لحدش ما تحلفون، يا فشلة صحبتي، يا فشلة صحبتي بين القبور، وهستوني وعلى حسيت مدفون، يا فشلة صحبتي بين القبور، وهستوني وعلى حسيت مدفون. اخاف ام علي تسأل كم هناك، تعرف الوصل قبره ميبس العيون، من نبني شعجب ما بيكم تراب، اذا قالت يظل بوجوهكم لون، اذا قالت يظل بوجوهكم لون، اذا قالت. للشاعر حسين المحمداوي، الهندسة الصوتية والتوزيع سيد أكرم الجابري وعلي الموالي.